اخذت لطفلك ملابس العيد لو لا؟ لا والله بعد. اللهم أجل. صل على محمد. هاي 25 ثانية. الله يسلمك. هاي 25 3. الله هاي يحفظك. 25 رابعه. السلام عليكم. شلون العربانه؟ والله بيع بيها بطاطا. بيع بيها بطاطا. متزوج أي. انت؟ اي والله. كم طفل عندك؟ والله واحد. الله يحفظك ان شاء الله. الله قاعد يخليك. ايجار ملك؟ والله ايجار. ايش قد ايجارك؟ 250. هاي وين تبيع؟ وين تفتح؟ والله بالسرشخانه ورا الفطور. وقفوني انا قاعد اصور لك اعلان. الله وين يحفظك. بالسرشخان ورا الفطور؟ يم السالون. يم السالم. ايش قد طلع يوميا يجي؟ والله 25. والله. 28. شو اسمك؟ ابراهيم. حيا الله ابو خليل الله الذهب. يحفظك. الله يعزك. ايمتى فتحت هذا المشروع؟ والله من ذاك الموسم، كل موسم اجي اقف هنا. شو عجب ما ظليت قاعد بطال؟ ما وقلت ماكو شغل. لا، هو دحق الفكرة هي ام الاختراع. والله صدق. الحاجة هي ام الاختراع، صح لو لا؟ بلا والله. عاد يعني اكو ما شغل؟ لا، اكو شغل. اللي يريد يشتغل يلاقي شغل؟ حصو. ايه. لونه ينباع. عيد الفكرة. حصو حصو. ايه. ما تمشي شوية. تعبان. نفس ما عندي. ايه. حصو. لونه لونه ينباع. بيعوا العشاء. اي والله. سؤال صح بدي ولا اسالك لا؟ سؤال. إيه. يوميا تروح وين بيتك انت؟ بيتي باب جديد. يوميا تروح على باب جديد، من باب جديد على السرشخان تدفع هاي العربانه إيه. تبيع؟ وبايام العادية قبل رمضان. ايه. فتحت لي اسبوع وجاء رمضان. ايه. فتحت يم جسر العتيق يم إيه. المشات براس ويوميا تاخذ هاي العربانه تدفع على البيت وعلى مكان شغلك. اي. طبعا اخوي يمشي تقريبا 5 كيلومترات، 6 كيلومترات يوميا دفع بهاي العربانه على مود مصدر باب رزقه. إيه، ونعم سالته بالله. سؤال قلت له ايش عجب ما ظليت قاعد بطال؟ عيب قال اللي اكو قاعد. ما شغل. لنا القعدة. قال اكو شغل، قلت له يعني اكو شغل؟ قال شغل. حصو وحصو، اذا تلونه تقدر تبيعه فعلا. صحيح. هسه حصو وحصو تلونه وتبيعه هذول الاطفال الصغار ينباع. صح لو لا؟ اخذت لطفلك ملابس العيد لو لا؟ لا والله بعد. ايش قد عمره طفلك؟ سنة ونص. سنة ونص. إيه. اريد انطيك مبلغ مادي بسيط. هاي 25. يابا خليها. تمسك. والله بس ما تمسك. تمسك دحق. بس انت جيتك وشوفتك صلي علي على محمد. كافي. بس اسمح لي. صلي على النبي. والله اللهم صل على محمد. هاي وحده. دحق جيتك وشوفتك صلي علي على والله محمد. كافي. هاي وحده. اللهم صل على محمد. هاي 25 ثانية. الله يسلمك. هاي 25 3. الله هاي يحفظك. 25 رابعه. لا اله كل الا الله. العالم وين مكانك حتشتري من عندك؟ انا مكاني السرشخانه ورا الفطور مقابل السالوب. سؤال. السالوب حبيبي. اكو شغل لو ماكو شغل؟ اكو شغل. شو تقول للقاعد بطال؟ قوم اسعى للرزق، لا ظل قاعد. بخيل الماء يصلي على اللهم محمد صل وعلى على محمد. محمد وعلى صور محمد. البسطه مال العربانه ماله حتى كل بايام من يجي يشتري من العادية عنده. اقف براس.